على العافية. جبت لك الخضرة والفواكه اللي طلبتيهم مني، حطهم بالثلاجة. شايفك هالفترة عمالك بتكتري من أكل الخضروات والفواكه. ولا انت بتفكر انه صحة المرأة بنصحتها؟ صحة المرأة بتنويع الاكل. بتقرأي قصص للصغار؟ طب استنى شوي، تا يجي الصبي بنصلي على النبي. انت بتعرفش انه نفسية المرأة بتأثر على الجنين؟ انا شعرت انه هلا حاسس فيا. شو قصة الكزدرة هاي اللي طلعت لي فيها كل يوم؟ كزدرة كزدرة كزدرة. أنا بعرف إن المرأة الحامل بتنام، تتمدد، ترتاح. يا حبيبي المشي رياضة، والرياضة مهمة لصحة المرأة الحامل. يا ستي شو بتسوي؟ بدي أنفخ سيجارة. مش اتفقنا ان الدخان ممنوع بالبيت من هلا ورايح؟ ولا بدك البيبي يتنفس دخان؟ يا ستي كله إلا الولد. ها شو عرفك انه ولد؟ مش مهم يا ستي إن كان ولد أو بنت، المهم إنك أنت تقومي بالسلامة. ومضت الأيام ووضعت الزوجة يوجي يا باشا أنت، ووضعت الزوجة طفلة جديدة، وهكذا أصبح للرجل بنتان.